اهلا بكم في الملكي مع مينا. نادي الزمالك يرفع شعار متصدر لا تكلمني ويلحق الهزيمه الاولى بالنادي المصري علشان يبقى هو في موقف حرج مع بلاك بولز. كل فرقه منهم عندها 4 نقاط. بلاك بولز بيجي في المركز الثاني حاليا بسبب انه مسجل اهداف اكتر. نادي الزمالك ان شاء الله الماتش اللي جاي يكسب المصري ويطلع نفسه من الحسابات دي خالص ويعدي المجموعه باذن الله كمتصدر للمجموعه. خلال حلقه النهارده هنتكلم على الزمالك في دوائر. الدائره الاولى وهي الجهاز الفني المؤقت لنادي الزمالك بقيادة الكابتن أحمد مجدي. الدايرة الثانية هتكلم على لعيبة نادي الزمالك وتشكيل نادي الزمالك. الدايرة الثالثة هتكلم على المدير الفني الدائم لنادي الزمالك هو كابتن جروس. الدايرة الرابعة هتكلم فيها عن الإدارة، والدايرة الخامسة والأخيرة هتكلم فيها عن الجمهور. إن شاء الله الحلقة النهاردة تبقى مختلفة ومشوقة. تابعونا لنهاية الفيديو، ما تنسوش تعملوا لنا شير ولايك وسبسكرايب لقناة اليوتيوب. كونوا معانا، دمتم ملوك. نروح للدايرة الأولى وهي الجهاز الفني المؤقت بقيادة أحمد مجدي. أنا انبسطت جدا إن أحمد مجدي كمل معانا في اللقاء ده، ما سابش الزمالك ونط من المركب، لا كان عنده حكمة في التعامل مع الموضوع. ماتش واحد يمشي بيه المركب لغاية ما يجي المدير الفني الدائم، هتديله يعني محبة في قلوب جماهير نادي الزمالك، وهيبقى في الود موصول ما بينه وما بين إدارة نادي الزمالك. بالإضافة إلى إنه يعني تجربة صغيرة كده على امكانيات احمد مجدي وهو يقدر يعمل ايه. احمد مجدي انا شايف انه هو ابتدى بالتشكيل المثالي، وده التشكيل اللي انا قلته قبل الماتش بحوالي ساعتين ونص. عملت فيه ريل قلت فيه ان الزمالك مفيش قدامه غير طريقه واحده يكسب بيها النادي المصري، وهو انه يلعب بالطريقه اللي لعب بيها احمد مجدي. اهلا بكم في الملكي مع مينا. ازاي الزمالك يقدر يغلب المصري النهارده، وايه التشكيل الامثل للقاء المصري؟ هبتدي بالتشكيل الامثل، وهو عواد في حراسه المرمى، 4 في الدفاع، عمر جابر، الونش، حسام عبد المجيد، احمد فتوح في مركز 6، دونجا في مركز 8، 2 عبد الله السعيد وزيزو. جناح شمال مصطفى شلبي، جناح يمين مشلاك، قدامهم مهاجم وحيد الجزيري. هي نفس الطريقه بنفس عدد اللعيبه بنفس ترتيب اللعيبه، كل حاجه انا كنت قايلها في الفيديو من ساعتين ونص قبل اللقاء كانت متطبقه في الملعب في خطه احمد مجدي. فده ان دل على شيء يدل ان احمد مجدي مدرب فاهم، ماشي اكاديميا بشكل كويس جدا، ماشي على التلمذه تحت ايدين مدير فني كويس هو جوميز، ماشي ميدانيا كويس انه بيقدر يحلل الامور زي اللي حصل في لقاء النهارده، وازاي طلع الخطه الافضل في ان هو يتعامل مع فرقه بيدربها مدرب كويس جدا هو علي ماهر، وفيها مجموعه لعيبه كويسه جدا، وحاليا هي متصدره جدول الدوري الممتاز. فنقطه تحسب لاحمد مجدي، وانا شايف انه احمد مجدي باذن الله هيبقى مدير فني كبير، لاني ماشي الخطوات بالطريقه الصحيحه، بيدرس بيتعلم، ما حبش ينط ويبان ان هو مدير فني من الاول، لا واخدها واحده واحده من تحت كده بشكل فيه صنعه وفيه حرفه وفيه تعلم. شابوه احمد مجدي، احترمته جدا في لقاء النهارده، سواء في الخطه سواء في التبديلات، كان كل حاجه مدروسه، كان هادي بره الملعب. احمد مجدي مدرب كويس جدا، واعتقد ان شاء الله هيجي نادي الزمالك في يوم من الايام كمدير فني دائم لنادي الزمالك. نروح للحلقه الثانيه وهي اختيارات كابتن احمد مجدي من اللاعبين. طبعا ابتدى بعواد هو حارس مرمى نادي الزمالك الرئيسي، ولكن عواد في مشكله كبيره جدا حاليا انه ما بيعرفش يلعب برجليه. كذا كوره يلعبها يا اما يبصيها بشكل غير صحيح، يا اما يديها للمهاجم في رجله، يعني في كرة اداها له في رجله صريحة زي كأنه بيلعب له ثرو باس يعني. بالإضافة إلى إن هو لما بيلعب حتى لزمايله عادة بيورطهم في الكورة، وحتى لما بيلعب الكورة البعيدة التشتيتة مش بيبقى لعبها على راس حد. المفروض أنت عايز تبقى حارس مرمى منتخب مصر الأساسي ونادي الزمالك الأساسي، فأنت لازم تلعب بشكل كويس جدا برجليك، عكس محمود جاد كان بيلعب برجليه بثقة كبيرة جدا، ومحمود جاد يمكن أكتر حارس عمل كلين شيت حاليا في الدوري المصري. فأنا اعتقد ان محمود جاد يستحق حاليا انه يبقى الحارس الاساسي لمنتخب مصر. نيجي لخط الدفاع. طبعا احمد فتوح عمل لقاء ممتاز جدا، عمر جابر عمل لقاء ممتاز. عندنا طبعا حسام عبد المجيد في وجود الونش ابتدى يشرب منه بقى حته ان انا لازم لما اطلع في الهواء دي اخلص الكوره، حته ان انا لازم ابقى قوي. فحسام عبد المجيد طول ما الونش جنبه هيسنده وهيتعلم منه. فطبعا مكسب كبير جدا ان الونش رجع تاني. طبعا دونجا بيلعب دايما بروح وبقلب،
وعمل لقاء كويس النهارده. الاثنين في مركز 8 هم عبد الله السعيد المايسترو، طبعا دايما بينزل وبيستلم وبيطلع الكرة بشكل كويس جدا للاطراف. زيزو النهارده كان يعني اخد عليه ان هو ما كانش بينزل شويه يستلم الكرة، كان محطوط في مركز 10 اكتر بحيث ان هو يبقى في مراكز متقدمه في اللعب، بس كنت اتمنى ان هو ينزل شويه يساعد في بناء اللعب مع عبد الله السعيد، لكن هو تكفل انه يخلص لنا الجون، وده حاجه مهمه بالنسبه لنا. فاعتقد ان عبد الله السعيد وزيزو عملوا لقاء ممتاز. بالنسبه لشلبي ليه ماتش اللي فات والماتش ده ماشي بشكل كويس جدا، مش لكن النهارده يعني ربنا كرمه كده بالاسيست اللي عمله، ممكن يديله الثقه وتخليه يلعب بشكل احسن الفتره اللي جايه. الجزيري برضو لعب بشكل مقبول النهارده، عمل البري اسيست لمشلاك، كوره كده بالكعب اتصرف فيها بشكل كويس عشان يديها لمشلاك، مشلاك يديها لزيزو اللي بيرقص ويحط واحده بيمينه قويه جدا يخلص بيها اللقاء 1-0 لنادي الزمالك. اروح للحلقه الثالثه وهي المدير الفني الدائم لنادي الزمالك كابتن جروس. طبعا كريستيان جروس مدرب ممتاز ومدرب قوي جدا. برضو انا قلت فريل سابق قبل كده اني انا مبسوط جدا ان جروس رجع يمسك نادي الزمالك، لان جروس قوي الشخصيه، بيقدر يسيطر على اللعيبه بشكل كويس، وبيتعامل مع الاداره بشكل كويس، وبيتعامل مع ضغط الماتشات بشكل ذكي جدا، ومتعود على الدوري المصري والاحتكاك الافريقي، فهو مدرب لا غبار عليه. الحلو بقى النهارده ان جروس جاي يمسك فرقه فايقه، يعني النهارده الزمالك كان فايق، الزمالك فاز 1-0 على فرقه قويه جدا هي النادي المصري، معظم اللعيبه كانوا في الفورمه النهارده، وكجماعيا كمان كنا في الفورمه وقدرنا نكسب. عاده لما يبقى في مدير فني جاي يشوف فرقه المدرب بتاعها سابها، فدايما بتبقى في حاله دروب، يعني ما بتبقاش مركزه، هو بياخد وقت طويل مثلا على بال ما يشوف مين ممكن يلعب فين والكلام ده كله. اعتقد ان الماتش النهارده وحضور جروس للقاء هيختصر 50-60% من شغل جروس، لاني على الاقل هو شاف الفرقه انها الحمد لله فايقه وعنده مجموعه لعيبه وعنده مجموعه بدلاء كويسه، وان شاء الله لما يجوا اللعيبه الموقوفه والمصابه هيبقى فيه كمان ذخيره قويه لكابتن جروس يقدر يعتمد عليها في الفتره اللي جايه. نقطه كويسه، وان شاء الله كابتن جروس يطور من اداء اللعيبه ويوصل نادي الزمالك لفورمه واداء افضل من كده ان شاء الله بكتير. نروح للدائره الرابعه وهي الاداره. انا اعتقد ان الاداره اخطات في عدم التجديد لجوزيه جوميز بعد السوبر الافريقي، تباطأت بشكل كبير لغايه ما دخل احد الانديه السعوديه وخطف جوزيه جوميز من نادي الزمالك، بس الحمد لله نقدر نقول ان الاداره قدرت توفر البديل المناسب وبديل قوي جدا ويمكن افضل كمان من جوميز، هو مستر جروس، مدير فني متمرس ومدير فني كبير جدا، فاضل بس الاداره تدعمه بالصفقات اللي هو شايف ان هي ضروريه لنادي الزمالك. اتمنى ان اداره نادي الزمالك تقدر تلبي له طلباته علشان يقدر يديك افضل نتائج خلال الفتره اللي جايه. نيجي للدائره الخامسه وهي جمهور نادي الزمالك. طبعا جمهور نادي الزمالك على الحلوه والمره مع نادي الزمالك، وجمهور ذواق جدا. في بدايه اللقاء هتافات كبيره جدا لعواد علشان يوصلوا له رساله ان احنا في ظهرك وان احنا معاك وان الغلطه اللي حصلت في ماتش انيمبا مش هتاثر على حبنا ليك. شابوه لجماهير نادي الزمالك دايما بتدعم الفرقه. كمان اثناء اللقاء اول ما الكيرف ابتدى ينزل كده جماهير نادي الزمالك ابتدت تصحصح اللعيبه، فده ان دل على شيء يدل على انها جماهير فاهمه وذواقه وما بتهاجمش اللعيبه بتاعتها. زي ما قال عبد الله السعيد ان جمهور نادي الزمالك بيحب الفرقه بتاعته وبيحب يساند اللعيبه ما بيهاجمهاش، عكس بعض الانديه الثانيه اللي ممكن تبقى عامل كذا انجاز ولمجرد ان حاجه كده تقع منك تتعرض لهجوم شديد. دي كانت حلقات الخمسه اللي انا كنت اتكلم عليهم النهارده. في سياق اللقاء بتاع الماتش النهارده اعتقد ان نادي الزمالك سيطر على اللقاء بشكل كامل. يمكن كانت عندنا فرصتين او ثلاثه خطيرين جدا. فرصه في الدقيقه 18 الكره اللي شاتها زيزو بشكل قوي جدا وردت من الجون، والجزيري يعني حب يسيطر عليها وبعدين لعبها جت في العارضه. نروح للكره الثانيه وهي الكره اللي شاتها شلبي في الدقيقه 20، برضو كانت هجمه خطيره. طبعا الهجمه برضو اللي كانت اخطر من دقيقه الكره اللي جت في العارضه في نهايه الشوط الاول، كره اتلعبت بشكل كويس جدا من عبد الله السعيد، زيزو حط فيها دماغه، كره جت في العارضه المره الثانيه. انا مش عارف ايه حكايه العارضه معانا بصراحه، يعني الزمالك في بعض الماتشات بتيجي كوره واثنين في العارضه وساعات 3 كور في العارضه، حاجه يعني مش طبيعيه. يعني مش عارف يعني امتى هنخلص من سوء الحظ ده ونبقى موفقين شويه في موضوع الكور اللي كتير قوي تيجي في العارضه وتطلع بره دي. ما فيش واحده تيجي في العارضه تدخل جون على طول، تريحنا كتير يعني.
مش عارف، حسيت ان الكره ما كانتش ماشيه معايا. انا كنت خايف اتحجر خالص ويطلع اللقاء 0-0، بس الحمد لله ربنا كفينا في الاخر كده بجون عن طريق زيزو، جون كويس. اتمنى للزمالك ان شاء الله الافضل في الفتره اللي جايه، وباذن الله الزمالك يقدر يتوج ببطوله الدوري والكونفدراليه السنه دي، ونلعب في البطوله اللي نستحقها دوري الابطال باذن الله السنه اللي جايه. ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والفولو والسبسكرايب على قناه اليوتيوب والفولو البيج الفيسبوك والانستجرام. سعدت بالتواجد معكم، دمتم ملوك، شكرا جزيلا.